السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. طرقت يد الحاج منصور المرتعشة باب قصره الكبير بينما كان المطر ينهش جسده الضعيف في ليلة غاب فيها القمر. من خلف فتحة الباب الصغيرة نظر الابن الأكبر بدر بعينين أبرد من الثلج، متجاهلا توسلات أبيه الذي صنع ثروته. همست نورة في أذن زوجها بكلمات مسمومة تحرضه على إبقاء الباب مغلقا ليرثوا القصر وحدهم. في الممر المظلم وقف الابن الثاني جلال يحمل شمعة ترتجف، يسمع صراخ أبيه في الخارج وقلبه يتصارع بين الخوف والطمع. سقط الحاج منصور على ركبتيه في الطين ورفع رأسه للسماء بدعاء هز أركان القصر، بينما كانت أبواب الرحمة تغلق في وجوه أبنائه. أما الصغير سليم فقد حاول غمر صوت الرعد والنداء بجرعات من شرابه، متظاهرا أن شيئا لا يحدث في الخارج. راقب عم صابر خادم القصر المخلص المشهد من الظلال، وهو يعلم أن لعنة الظلم قد بدأت تتسلل عبر شقوق الجدران. فجأة تحولت السماء إلى لون أرجواني مخيف، والتفت الغيوم فوق القصر كأنها وحش يستعد لابتلاع كل من بداخله. صرخت الصغيرة ليلى وهي ترى دما أحمر يقطر من شقوق الباب الخشبي العظيم، معلنة بداية ليلة الحساب. اجتمع الإخوة الثلاثة في رعب بينما بدأت الأرض تهتز تحت أقدامهم، معلنة أن السماء قد فتحت لهم أبواب الجحيم بدلا من المطر. حاول بدر بكل قوته غلق الباب، لكن قوة مجهولة كانت تدفعه من الخارج، وكأن رياحا من عالم آخر قررت اقتحال القصر. في الخارج وقف الحاج منصور كالجبل وسط الطين، مشيرا بإصبعه نحو شرفة القصر، بينما توقف المطر عن السقوط فوق رأسه وحده. صرخت نورة حين رأت مائدة الطعام الفاخرة تتحول أمام عينيها إلى رماد وعظام نخرة، في إشارة إلى أن مالهم الحرام بدأ يتلاشى. نظر جلال إلى يديه برعب، حيث بدأت بشرته تجف وتتجعد بسرعة مخيفة، وكأن سنوات عمره تسرق منه في لحظات. تراجع سليم إلى زاوية الغرفة، بينما بدأت ظلال الجدران تتحول إلى أيد هيكلية طويلة تحاول الإمساك بملابسه. ركض الخادم صابر نحو سرداب المطبخ السري ليحتمي من غضب السماء الذي بدأ يمزق أسقف القصر ويهدم جدرانه. بدأت لوحات الأجداد المعلقة على الجدران تنضح بزيت أسود كأنه دموع الندم، وكأن تاريخ العائلة يتبرأ من فعلة الأبناء. حاول بدر الهروب إلى غرفته، لكن ممرات القصر استطالت بشكل إعجازي، مما جعله يركض في مكانه دون وصول. وقفت ليلى الصغيرة في ذهول وسط غرفة المعيشة، وهي ترى الأثاث الثقيل يرتفع في الهواء ويدور حولها في رقصة الموت. انشقت الأرض فجأة في قلب القاعة الكبرى، وخرج منها لهيب أحمر يذكرهم بأن نار جهنم أقرب إليهم من حبل الوريد. وقف بدر أمام مرآته الكبيرة فصرخ ذعرا حين رأى انعكاسه يتحول إلى شحاذ بائس يرتدي أسمالا ممزقة، وكأن المرآة تكشف حقيقته. اخترق الحاج منصور باب القصر المغلق كأنه طيف غاضب. لم تعد الأبواب الحديدية ولا الجدران الحجرية قادرة على منعه من الدخول. في لحظة واحدة شاب شعر جلال وتحول للون الأبيض من شدة الهلع، وانطفأت شمعته بفعل ريح باردة مجهولة المصدر. تحولت قلائد الذهب حول عنق نورة إلى سلاسل من حديد ثقيل، سحبتها نحو الأرض بقوة جبارة، وكأن ذهبها الحرام أصبح قيدا عليها. حاول سليم أن يشرب ليهدأ، فإذا بالماء في كأسه يتحول إلى طين أسود لزج يفيض على يديه ويلطخ ثيابه البيضاء. انقشع سقف القاعة الكبرى ليظهر في السماء عين عظيمة تراقب كل حركة. شعر صابر أن لا مفر من هذه الرقابة الإلهية. ظهر طيف الجد الأكبر في زاوية الغرفة بملابسه البيضاء القديمة، مشيرا إلى الأحفاد بأصابع ترتجف من الخزي والعار. رأت ليلى دميتها الصغيرة تتحرك وكأن الروح دبت فيها. مشت الدمية بخطوات وئيدة نحو الإخوة وكأنها مرسلة لمحاكمتهم. انفصلت ظلال الإخوة الثلاثة عن أجسادهم على الجدار، وبدأت الظلال تتصارع وتتطاحن في إشارة إلى الفتنة التي أكلت قلوبهم. ظهر الحاج منصور أخيرا عند قمة الدرج الكبير، وعيناه الزرقاوتان تشعان بنور الحقيقة، بينما كان البرق يمزق عتمة المكان خلفه. فتح الحاج منصور ذراعيه بقوة، ومع كل حركة منه كانت جدران القصر العظيمة تتفتت وتتحول إلى رمال ناعمة تذروها رياح.
ارتمى بدر على ركبتيه يحاول جمع الذهب المتناثر، لكن العملات الذهبية كانت تتحول في قبضة يده إلى جمر ملتهب يحرق جلده. نظرت نورا إلى شظية مرآة مكسورة على الأرض، فرأت وجهها وقد صار جمجمة خاوية، بينما صرخاتها تملأ إرجاء المكان المنهار. أحاطت أسراب من الجراد الأسود بجلال، خرجت من بين شقوق الأرض لتلتهم ثيابه الفاخرة، وكأنها جيش مرسل للاقتصاص منه. تجمدت قدما سليم في مكانهما، وبدأ جلده يتحول إلى خشب يابس كأغصان الأشجار الميتة، عاجزا عن الحراك أو الهرب. مشت ليلى الصغيرة نحو جدها منصور بثبات، فكانت الأرض تحت قدميها تتحول إلى جسر من نور يحميها من دمار القصر. تقدم الخادم صابر وهو يرتجف، وسلم الحاج منصور مفتاحا حديديا عتيقا نقشت عليه رموز بدأت تشع بضوء أزرق مهيب. رفع الحاج منصور المفتاح عاليا في وجه أبنائه، فظهر خلفهم باب طيفي ضخم يهتز له كيان المكان، وكأنه باب السجن الأبدي. بدأت رياح قوية غير مرئية تسحب الإخوة الثلاثة نحو الخلف، نحو ذلك الباب الغامض، بينما كانت ملامحهم تنطق برعب لم يعرفه بشر من قبل. نظر الحاج منصور إلى أبنائه نظرة أخيرة مزجت بين الحزن والعدل، بينما اختفى سقف القصر تماما لتظهر سماء حمراء تموج بالعواصف. صرخ بدر حين تجمدت أصابعه وتحولت إلى أغصان يابسة، وكأن جسده الذي تنعم بالحرير يرفض البقاء بشرا بعد أن مات قلبه. وقف جلال بشعره الأبيض يراقب ظله وهو ينفصل عن جسده، ليمشي الظل وحيدا نحو الحاج منصور، وكأنه يسلم نفسه للعدالة. أما نورا فقد تحولت عيناه إلى عملات ذهبية باردة، لتكون بصيرتها هي نفس المعدن الذي أعمى قلبها عن الحق. كان سليم يتوسل بصوت مخنوق، بينما كان جسده يتحول ببطء إلى تمثال من حجر بارد، عقابا له على صمته وجبنه. بلمحة من يد الحاج منصور انفتح الباب الطيفي خلفهم على اتساعه، ليكشف عن هاوية سوداء لا قرار لها تنادي أصحابها. وسط هذا الدمار وقفت ليلى تمسك بيد جدها، فنبت تحت قدميها عشب أخضر وزهور بيضاء، كأن الأرض تكرم براءتها وسط الخراب. تلاشت جدران القصر تماما ليجدوا أنفسهم وسط صحراء من الساعات الرملية التي تنفذ ثوانيها الأخيرة، معلنة انتهاء وقت التوبة. ارتفع الإخوة الثلاثة في الهواق، تسحبهم سلاسل من دخان أسود نحو الباب المفتوح، بينما كانت صرخاتهم تضيع في مهب الريح العاتية. انحنى صابر للمرة الأخيرة أمام سيده، ثم تحول إلى طائر من نور حلق بعيدا، هاربا من اللعنة التي حلت بالمكان وبالخائنين. انغلق الباب الطيفي خلف الأبناء بضربة رعدية زلزلت الأركان، ليبقى الحاج منصور وحيدا مع حفيدته ليلى على حافة الهاوية الصامتة. وقف الحاج منصور ينظر إلى المفتاح الحديدي في يده، وهو يذوب ويتحول إلى فضة سائلة تسيل بين أصابعه، وكأن المهمة قد انتهت. مدت ليلى يدها الصغيرة لتلمس الفضة السائلة على الأرض، وفي اللحظة التي تلامسها فيها نبتت من باطن الأرض نبتة خضراء يانعة. ظهر طيف الجد الأكبر بجانب الحاج منصور مرة أخرى، ووضع يده الشاحبة على كتفه في إشارة إلى أن العدل قد تحقق وأن الروح قد استراحت. في قلب الهاوية السوداء وجدت نورا نفسها محاطة بآلاف العملات الذهبية الطائرة، تمد يدها لتطولها فتتبخر، عقابا لها على جشعها الأعمى. أما بدر فقد تحول جسده بالكامل إلى جذع شجرة يابس لا حياة فيه، غارسا جذوره في ظلام الهاوية التي اختارها لنفسه. وجد جلال نفسه سجينا في زنزانة من الحجر البارد، جدرانها صنعت من دموعه المتجمدة التي ظرفها خوفا وليس ندما. تحول سليم إلى تمثال حجري صامت في عتمة النسيان، ولم يبق منه سوى جسد بارد يسكنه غراب أسود ينعي ما ضاع من عمره. استدار الحاج منصور ومعه ليلى مبتعدين عن الهاوية، فكانت الصحراء القاحلة خلفهما تتحول إلى تربة سوداء خصبة تعود إليها الحياة. أشرقت شمس فضية جديدة على الأفق لتعلن نهاية ليلة الحساب وبداية عهد جديد يغسله النور والصدق.
جثى الحاج منصور على ركبتيه مع حفيدته ليلى ليزرع شجرة صغيرة، وعلى وجهه ارتسمت ابتسامة هادئة لم يعرفها منذ سنين. وقف الحاج منصور يراقب الشمس الفضية وهي تنبض بنور ذهبي دافئ، وكأن الكون يبتسم له بعد أن اجتاز محنة الغدر. من بعيد ظهرت جماعات من الناس يقبلون نحو الحاج منصور وحفيدته، وقد ساقهم النور الجديد نحو منبع الحق والعدل. كانت ليلى تجمع أزهارا بيضاء نبتت من قلب الطين الذي سقط فيه جدها، وكأن الطهر يولد دوما من رحم المعاناة. وفي عتمة الهاوية نبتت ورقة خضراء وحيدة من جذع بدر اليابس، علامة على ندم متأخر جدا لا يغني من الجوع شيئا. أما جلال فقد قضى وقته يحفر اسم والده على جدران زنزانته الباردة بدموع لم تجف وقلب لم يجد للراحة سبيلا. وعلى وجه تمثال سليم الحجري تشكلت دمعة من بلور صاف بقيت شاهدة على صمته القاتل حين كان الكلام أغلى من الذهب. تلاشت طرحة نور الحريرية وتحولت إلى أسراب من الفراشات السوداء، طارت بعيدا لتتركها وحيدة في مواجهة حقيقتها المرة. أمام أعين الناس تبدلت أسمال الحاج منصور الممزقة إلى ثوب من نور أبيض خالص، كأنه سلطان لم تعرفه الممالك من قبل. وفي المكان الذي كان قصرا للظلم نبتت جنة من الرخام الأبيض والأشجار العتيقة لتكون مأوى لكل مظلوم وطالب حق. جلس الحاج منصور على عرش من حجر بسيط وسط جنته، وليلى عند قدميه ينظران إلى الأفق بسلام، بينما أغلقت السماء أبواب الجحيم للأبد. وقف الناس صفوفا أمام الحاج منصور ينحنون تقديرا لرجل علمهم أن جدران القصور تسقط، لكن جدران الحق لا تهتز أبدا. نثرت ليلى بتلات الزهور في الهواء، فصارت طيورا من نور تحلق عاليا، حاملة معها دعوات المظلومين إلى أبواب السماء المفتوحة. انغلق مكان العقاب بختم حجري عظيم نقش عليه ميزان العدل الذهبي، ليكون درسا أبديا لكل من تسول له نفسه ظلم ذوي القربى. أمسك الحاج منصور بعصاه الخشبية العتيقة، فإذا بها تزهر وتورق بين يديه، علامة على أن الحياة لا تمنح خضرتها إلا للأنفس الطاهرة. بدأ أهل القرية في بناء بيوتهم من رخام القصر المنهار، ليتحول حطام الظلم إلى أساسات متينة لمستقبل يسوده العدل والخير. صعد طيف الجد الأكبر في عمود من النور نحو النجوم، بعد أن اطمأن أن ميزان الحق قد استقام في أرضه وبين أحفاده. ومع حلول الليل أضاءت المدينة الجديدة بنور القناعات لا بنور المصابيح، وصار القصر الملعون جنة يأوي إليها الغريب والمحتاج. كبرت ليلى في ظل عدل جدها، وأصبحت حارسة الحكايات، تروي للأجيال ما حدث في تلك الليلة التي انشقت فيها الأرض لتنطق بالحق. وقف الحاج منصور أمام صورة أبنائه الأخيرة، بكى عليهم بقلب الأب، لكنه لم يندم أبدا على حكم السماء الذي أعاد لكل ذي حق حقه. وفي عمق عيني الحاج منصور الزرقاء انعكس عالم جديد لا مكان فيه للظلم، لتنتهي قصة ليلة الحساب وتبقى العبرة خالدة في قلوب البشر. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على حسن المتابعة للنهاية. ويا ريت تكتبوا لي تعليق وتعملوا شير للفيديو ده، ويا ريت تعملوا لايك، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.